الضيوف في رحاب الشعر والشعراء. أيضا أنا أسعد لأنني في أحد معاقل فن المرحون هنا بمدينة مراكش العتيقة والجميلة، صحبة فرقة من أجمل وأعتاد فرق فن الملحون هنا بمدينة مراكش، جوق جمعية الشيخ جلالي متيرت برئاسة العميد كبير محمد الملحوني، وتحية كبيرة لشيخ شيوخ هذا الفن المغربي الأصيل والذي عرف طبعا هنا بالمملكة المغربية. نتولع العشويش، أصحاب الشمعة كاينين؟ نتولع الشمعة، الشمعة رشيد تفضل معنا. تحية كبيرة للفنان والمايسترو الساحر سي رشيد زروان اللي أتحفنا قبل قليل بعزفه على آلة الناي ويعتبر فارس من فرسان هذه الآلة، وطبعا ضابط لكل الألوان الغنائية. أهلا بك سي رشيد، وتحية طبعا للرفيقة إكرام الأزرق على تقديمها فقرات هذا الحفل بامتياز. هي دادا لا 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 عدا الله لاقي لا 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 أمير القوام جرى عني وقوات سهادي لا لا خيبوا يا اهلي بلغه قربوا متسادي لا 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 رشد قلبه بسهم من الشاب وراح تنادي لا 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 حروب ما بقتلوا ما عاند ولا صمت سنين الحب وعدي صار ممند وانا وحدي طالب خلفه بلغه فيل صدوا عندي زداد هولي وقوات غرادي لا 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 ومن فقد اللي هويت حبه بصميم كبادي لا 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 مدرى حتى يجودي والفيل صباح تنادي لا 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 حروب ما بطلوا ما عانيت لو انا صبت السنين الحب وعدي صار ممند وانا وحدي فيه طالب خلفه بلغه تفيد صدوا عني زداد هولي وقوات غرادي لا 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 ومن فقد اللي هويت حبه بصميم كبادي لا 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 سيدي من يستاهل الهدى ضبط على الرقبان والحساد تروحنا كده وانا يا يومي سعيد يا لا طلت الليالي شبك يا اللي تتهيئ البكا في كل ليله
علاش كتباتي طول الدجال قالت لي وش بك يا لي وليتي من قلبك علينا علاش كتصهر دجك ما صهر وشالي وش بك يا لي مرينك قلبك علاش بك يا روحتي نازله وقتالي وش بك يا اللي تنصرفي بدموعك الهطيله علاش بك يا وانتي يا غمرات من عالي وش بك يا اللي فيك وصار العاشق نصيله نشوف لصويرك يصفر خيالي وإذا نشوف لك بنتك زبد خاطري قبيلة لا يا شعاس انت ردي لسألي ردي لسألي شبيت في الليالي تبكي ما دركيش عيني Yeah.
العمالة كنت كنوم للرجال وقبيل الجناح لا تحكي كيف أقبل إيش يقبرش في العمالة والبرج مالي وعمرو جباح من مواب ربنا جزيلة فيهم كيحشبوا كيف الملوك في الليالي وايام الربيع يخرجوا للطايح الحفيلة وعدي وعلاش يا شمعتك ونتفشن علي وتبات يا الشمعة بين العشاق والغوالي وعليك كي شاهد الخليل حسن الخليلة تبات يا الشمعة في مساجد ربنا العلي وعليك كي يخرج السلكات في ليلة الفضيلة بغيك يا الشمعة تبكي في حورة الليالي وانا على ذنوبي تبكي في مقنطر ليلة يا الشمعة سنت وبتسناني شبيك في الليالي تبكي ما بلكيش عيني والفرد والنفيلة والسبيل